مرحبا بكم مرة ثانية معنا في هذه الفورماسيون أو لا سيري اللي تنهضروا فيها على لو نوفوتي ديال لارافيل 5.5. Alors في هذه الفيديو غادي نشوفوا واحد دو نوفوتي دو تيب route, c'est-à-dire que dans le routage زادوا لينا جوج ديال لي فونكسيون row direct and view. كما تتعرفوا أن في لو سيستيم دو روتاج كاينين دي ميثود منهم الجيت post put patch delete etc. دونك هما زادوا لينا جوج ديال لي ميثود هو رو ديريكت اند فيو. نشوفوا لا بروميير اللي هي رو ديريكت. مثلا درت لكم هنايا ان اكزامبل ديال دو روت. لا بروميير روت اللي تتكون بار ديفو في لارافيل هي فيغ اون فيو اللي سميتها ويلكم. دونك سيتادير اون فوا غادي نيكزيكوتيو لا راسين غادي فيزواليزي لينا لا فيو ويلكم. دونك بحال هاد لوكا هذا اللي كاين عندي هنايا لا فيو ويلكم هي اللي فيها هاد لارافيل دوكيومونتيشن لاراكاست اكسيتيرا. دونك حنايا شنو بغينا مثلا اون فوا quelqu'un tape localhost 2.8000/bonjour et te redirige vers هاد لا روت اللي هي لا راسين, c'est-à-dire غادي تيكزيكوتا لينا هاد لا روت هادي. داكشي علاش درنا هنايا رو ديريكت vers لا راسين. دونك اون فوا غادي نطابيو /bonjour on va se rediriger automatiquement vers هاد لا روت هادي اللي هي لا راسين, وبالتالي غيفيزواليزا ليا لا فيو ويلكم. نديرو ان اكزامبل. دونك نمشيو هنايا ونديرو سلاش بونجور. لاحظوا معايا هو اوتوماتيكمون تو ديريجا فيغ لا فيو ويلكم. دونك سا مارش تري بيان. نرجعوا دابا لو كود. دونك هنايا فين جات الفكره ديال لارافيل انهم زادوا لينا اون اوتر فونكسيون سميتها رو ديريكت او نيفو ديال لو روتاج. دونك قالوا لينا بلاصه ما نديروا هذه القضيه بالطريقه هذه, قالك il suffit اننا نديروا route دو بوين نديرو هنا فيرغول, نديرو route دو بوين رو ديريكت, وهنايا لا روت ديالنا, وهنايا بغينا نتروديريجاو فيغ كيل روت. دونك هنا غادي نقول ليه سير ليا لا روت سلاش. دونك هادي سي ليكيفالونس ديال داكشي اللي كنا كاتبين قبيله. دونك دابا الا مشيت درت ريفريش غيعطينا لو ميم ريزولتا. هو automatiquement درت ليه سلاش بونجور تو ريديريجا automatiquement vers le slash. اوكي دونك هاد لا بروميير سي لو نون ديال لا روت, وهاد لا دوزيام ارغيومون ريبريزونت لا روت ديستيناتير اللي بغينا نمشيو ليها. هادي بالنسبه لا رو ديريكسيون. دابا سوبوزون حنايا هنايا في لا دوزيام روت بغينا نافيشيو لا فيو ويلكم. دونك على بلاص اننا نديروها بهاد الطريقه هادي تيقولوا لينا il suffit اننا نكتبوها بطريقه جديده اللي هي على هاد الشكل هذا. دونك هنايا غادي ندير لو نون ديال لا فيو اللي هي ويلكم, وهنايا بلاصه جيت غادي ندير فيو. فوالا. دونك نمشيو دابا للنافيغاتور ونشوفو اسكو سا مارش او نو. نديرو لا بروميير شوز لا روت فيغ بونجور غيتروديريجا فيغ سلاش, اوتوماتيكمون غادي افيشي ليا لا فيو ويلكم. فريمون سي امبرسيونون هادشي هذا. دونك سهلوا شويه لو كود بلاص ما نبقاو نستعملوا لي فونكسيون انونيم. مزيان نديروه الطريقه هذه. زادوا لينا جوج ديال لي فونكسيون رو ديريكت اند فيو. غير هي واحد الحاجه خاصكم تعرفوها او نيفو ديال هاد الفيو راه ما يمكنلكمش دوزو الداتا. دونك هنايا il suffit انها خدامه بور لي باج او لي فيو اللي هما ستاتيك. كان معكم محمد ابراهيم. n'hésitez pas de partager هاد لي فيديو او هاد لي نوفوتي مع لي كامارات ديالكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. اوكي يلا السلام عليكم.